تهلا فيك حيت تنفيلمي راه سينو ما نعقلش عليك. La famille, bien, on se retrouve pour un nouvel épisode, nouvelle vidéo هاد الصباح هذا 8 الصباح. شنو نديرو مع 8 الصباح؟ ندير بعدا نتاع الفوكس بعدا خلينا ندير فيديو. بون 8 الصباح غادي نوضو نفطرو، كلشي تتغوت بالجوع كيف عارف لاسيج تتموت بالجوع، دونك شنو غنديرو؟ غنمشيو نفطرو. شنو ناخذ ديما واحد نص ساعه قبل الفطور، ديما بواحد نص ساعه ما حد الكاش ديالك مازال اخويا تناخذ ايدروكسيكات مع امك ما تاخذو في الصباح وتعاود تاخذو قل من 4 سوايع. من بعد خاصك ديما تاسباسي دو بريز بين 4 سوايع 5 سوايع داكور. دونك قبل الفطور بواحد نص ساعه تاخذو، قبل لونطرينمون بواحد نص ساعه تاخذو، تناخذ جوج فوالا. دونك اليوم بالنسبه للبروغرام اللي غادي نمشيو عليه اليوم سي مون بتي بروغرام بيرسوناليزي، ما غادي يليق لكم في والو باش تشوفوا. عندي دي فوكس، عندي تنحاول زعما دي روتار تنحاول نخدم عليهم داك. دونك سا سي البروغرام ما عندي لاش نعطيه لكم باسكو ما غيليقش لكم. سي ان بروغرام بيرسوناليزي. اليوم غادي نمشي سور بيسبس تريسبس اون بيسيت افون برا مولي ان شاء الله. قولوا البواعث ليا يتكيكس عليا. صافا كي داير؟ كلشي مزيان؟ انت شتي في كازا؟ جيش اخويا كازا، واش ما نجيش كازا ديالنا ما تجيش. واش عرضت عليك الكازا؟ مابقاش عيط لي، يمكن عرفتني انت مابقاش عيط لي. غنضربو واحد ارمز جبال. لا عندي بوش. واش عندك؟ بوش. قول لي البروغرام ديال بوش بول ليغ. شي حاجه كيولات. تعطيني تزيد واحد لاتوكسيكاسيون اصاحبي. اتليت سبونسوريزي ولا تشري ولا؟ هذا البيبسي البشير. دخل الكبد هذاك ندير شحال البشير. ريسك بومب. عندي ليكس، عندي ليكس. خاصها بري ورك اوت. هذا بري ورك اوت راك عارف ديكورس. وعندي بينا كولادا صاد خطير. هذا كيعطيك البومب ميسكل بومب خطير البومب. صافي خذ سكوب من هنا وسكوب من هنا. هادشي اللي تندير انا هكا سيك. لا تاش من سيك تقد على هذا سيك والله تتبع. سكوبه كبيره رجال. سكوب شوف والذوق ديالو عرفتي مع غيزان واحد شويه حامض تتقعد. دابا خصني نفوان فيه. بدات نورمالمون جيب واحد الشيكل. زيد سكوب هنا، زيد واحد هنا. ما تنساش الخير. غنتفرقع في راسو انا. سير طاك يلا سير. زيد الماء. عندك كبسه ولا بغيتو؟ لا تخافش. تخافش تنتهلا فيك حيت تنفيلمي راه سينو ما نعقلش عليك. انت ماك مسطي غنضيع عليك سكوب من هنا وسكوب من هنا. وانا اش غناخذ اون بوتي دو تندير فيها واحد سكوب اونس ولا دو سكوب ديال البساعه اون انترا ترينينغ. شيكي ليا داك الشيء صافي راك دورتك حتى وتلقاه صح. حيت انت ما حيدتيش لي اللعيبه ديال حل صافي مسدود. ولكن شوف غتسمع سي تشيك مزيان. لا درتي لينا ذوينه في لاصاله صاحبي. شوف هذا قالبو، شوف هذا قالب. انت قالب اخويا. شو على امي اول نهار كنجي ها هو حل كاع. يلا جينا نديرو فيك خير، ضيعتينا في الشيكه. فوالا قلبو بلاش ما نديروش كاع. قلبو والله هو يعني. يلا سير دابا سير. فوالا يلا حرك ليا مزيان، حرك. زيد صافي وقف دابا بلاتي. حل الله. بينا كولادا مع العنب. عرفتي واحد الذوق كيجي زوين ياك. علاش كتشي العنب؟ كتشي العنب؟ حيت هو احسن اغوم اللي كان. قال لي خذ عنب. العنبه لا سلام. اجي غندير لك فيها لا سلام. صافي انت غادي تخدم شنو؟ بوش. اوكي هو بوش. انا غادي نخدم ارمز. غنتسنى باشي غادي يجي دابا شويه ونخدمو ارمز. لو نومبر دو كالوري كو جي برولي حد الان باسكو كيف عارف الجسم ديالك راه كي كونسومي دي كالوري باش يخدم لي زورغان ديالو. دونك جوسكا بريزون 1158 كالوري اللي بروليت. ابخي لو نومبر دو با بون تمشيت شويه الصباح واحد 800 خطوه بارفي. دونك دابا غادي نحسب جو في تراكي لو نومبر دو كالوري ديالي. دونك غادي ندير مسكولاسيون، غادي ندير اوتر انترينمون هنايا بارفي. زيد ديماري لاكتيفيتي. زيد فوالا يلا اون اتاك لا سيونس. Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had
wanting to make it, never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sitting class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. They surround me, they all about the clout, see where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. Still they doubt me, they don't know nothing about me. Still their mouths breathe, I'ma change that soon, better watch out now, see? I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical. But man, I got the chemical, exceptional. I do it all intentional, professional. So I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane. I'm not ever gonna make it cause the game has changed. I'm not good enough, man, no that's not okay. Tell me that shit again and I'll stop and pray. I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be famous, yeah. Now wake up, you got some shit to do. It's 6 AM, I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze. Can't stop this, I'm obnoxious. And I'm honest and novice with promise. Made monstrous, I'm conscious, but I'm nauseous. Think I've lost it, I've got it. Spitting all this, still I'm not it. I've got this, I will not quit. Man, I'm all in, ballin', on a budget. Man, I'm stalling, crawling. Cause I'm nothing, but I'm all in, calling. I'll be something, yeah, I'ma get it. Après que 2 séances d'entraînement, on a brûlé واحد 600 بلاتي نعاودو نشوفو. Voilà, 611 calories, 611 calories. خدمنا intensité طالعة. Pour un bon entraînement, حاولوا ما تفوتوش هاد séance, هي مازال تضرب. Voilà, terminé. Terminé à 612 calories, focus, دغيا, voilà. Voilà, donc une bonne séance درنا فيها خدمنا en biceps, les biceps, les triceps, l'avant-bras aussi, et les mollets. 600 calories là j'ai شي بركه دونك الا ديجا طيحت 600 كالوري ما عندي لاش نقص 500 كالوري في لا دييت بحال غادي تنقص 1100 كالوري غتنقص 1100 كالوري في دقه غتبلوكي الميتابوليزم دونك نقص 200 كالوري ولعب على 200 كالوري في لا دييت ولعب على لي كالوري اللي غطيح في لونطرينمون 600 نقص عليها واحد 100 ولا 200 لا جا شي بركه بون سا سي نومبر دو كالوري كو جي برولي اليوم مي بون مازال ما سالا النهار يلاه وصلنا للعشيه دابا الوغ بالنسبه للندي اليوم هادشي نعاود نعيط لكم بعد excuse-moi nombre de calories que j'ai brûlé شحال قلنا قبيله قلنا 615 الا ما نكذبش حاجه بحال هكا فوالا دونك عندنا 615 كالوري اللي برولنا اليوم بو اكطويل اوني ا 102 من الاخر ديال السيمانه من هنا لديمونش غادي نشوفوا فين وصلنا الوغ جوست ابري لونطرينمون لا سينك لونطرينمون تناخذ روز تناخذ دو بولي تنطيبو غير بواحد شويه ديال زيت العود وواحد شويه ديال الربيع وشويه د البصله اي في الخضره تناخذ اللوبيا يا صاحبي اي با فوالا اي كوم سورس دو بون فات واحد شويه ديال لافوكا بالنسبه لو سكري ديالي ماشي لو بتي سكري مي بلوس لو برولور دو غريس ناتوريل اللي تنصوب انا غنعطيه لكم اليوم بالليل دونك فوالا هادشي كامل بيان سور كيتخدم باش كيتخدم بالميزان لا سيش لا بريز دو ماس كلشي على الميزان خاصك تعبر لي غلوسيد ديالك ولي بروتين ديالك اي كيف عارفين في لا سيش على شنو خاصك تلعب على الكابز على لي غلوسيد تنقصهم في الغدا غادي ناخذ 150 غرام ديال الروز ماشي ديال الكابز داكور 150 غرام ديال الروز تنعبرو طيب بيان سور 150 غرام ديال الروز لا داند 200 غرام ترونكيل الخضره تقدر تاكل تتشبع 300 400 باسكو الخضره ما فيهاش لي غلوسيد بزاف ما فيهاش لي كالوري بزاف وهي اللي غادي تخلي تحس براسك بانك شبعان علاش حيت لي فيبر اللي كيكونوا في الخضره كيخصهم الوقت بزاف باش يتهضموا دونك فيو كيخصهم الوقت بزاف باش يتهضموا انت تحس براسك بانك راك شبعان مده طويله اي سورس دو بون فات لافوكا Day 2 بسم الله الوغ اوني او دوزيام جور البارح ما قديتش فوالا ما قديتش البارح نكمل لكم لو تورناج ديال الفلوغ اي سا طومب بيان عندي رونديفو دابا مع لو بيج بوس ديال نايك
هاد الجا ندوزو مع بيك بوس نايكي بيك بوس ندوزو للمغازان ناخدو كيلكو بتي تروك تنوجدو لكم نوفيل كوليكسيون نوفيل اريفاج وواحد مغازان نايكي ستور نوفو نايكي ستور غادي يحل بيانتو غادي داير لوفيرتور ديالو فين با حمزه موراكو ان شاء الله دون من هنا نقول لا رونتري ان شاء الله وغادي نديرو ان غران تروك ونتلاقاو كاملين تما ان شاء الله. Picture me riding around here with a banjo. Picture me blinded with the tints on the window. You could see by the looks of it, I got the feeling. I told them bitches I'm something they should believe in. I told my mama they can't reach me at the ceiling. Baby, this is pour courir en ville. Ou là faire les 10 km ou là courir la semaine ديال zoom zoom, c'est la famille zoom. Si tu veux courir, tu vois, soit en amateur ou là. Qui est dans la famille Tchania, free. Une free en fait, elle a la caractéristique ديالها اللي معروفة هي كتعوج. En fait, تادابط البريسو كتادابط لو بيي و تقدر تعوج معاك شحال ما بغيتي. الثالثة j'avais هادو la lunar, c'est des semelles qui sont plus grosses. فيهم الكوشينينغ بزاف دونك لامورتي لامورتي للشوط ديالها بزاف. هذا هذه مزيانه لي انا مع 110 كيلو يلاه باش ما نحسش بها. ديغنييرمون اخترعوا نوفيل فامي اللي هي الاير حيدوا توت لي زيتاج ستاجير لي كوش كاملين لي كوش حيدوا لا سوميل اللصقه اي لعيبه حيدوا توت لي كوش خلاو ديريكتومون السبرديله فوق الاير تمشي ديريكتومون فوق الاير. شوف فيها الاير فيها الاير فيها حاجه اخرى من الاير. دونك هذه اصلا اخترعات كم السبرديله ديال الغنيم باش يشريو بها الناس سوف كو ديريكتومون ولات توندونس دونك ولاو تيلبسوها الناس كاملين نيمار وديال بيكام العالم كامل ولا تلبسها دونك خليناها في الغنيم في اللايف ستايل كتلقاهم فوق دونك هذوك في اللايف ستايل هذه الرانينغ ديالها. هي لوط فامي اللي تزادت سي لا غيار باقي ما عندناش غتدخل السيمانه الجايه عندها واحد لا سيميل دي تري سوبل دونك tu as l'impression de courir sur un nuage. فيو الحفاظ اللي عندنا حنا في كازا nuage ديال دراغون بول زي. بون اون ان بتي بروبليم سي كو ما تلقاش لا بوانتور انا اللي فيه الديفو تنلبس 49 دونك دوكو لقينا هذا الموديل كو جو في اسيي 47 47 غادي نشوفوا الله يجيني. بون شويه كبيره بون يلاه كيف واش صات شي كيتريني شي كيتبحر واش غادي ندير ماشي مشكل عندنا اوبجيكتيف غادي نوصلوا ليه الواحد يمشي تريني ماشي مشكل بون الصيف غنبروفيت باه حنا كاعين على واش صيف لقيت لا بوانتور ديالي خليت عاوتاني كلكو تروك هادشي كامل غادي نوري لكم اون فوا غادي ندخل بلاتي نقص لا كليب باسكو جو سي با واش تسمعوني ولا لا داكور دونك دابا غادي ناتاكيو لا سيونس غادي نعطيكم بروغرام لا سيونس اون فا ترافايي بلاتي نحط لا كاميرا هنا نورمالمون صافي ايبر نعطيكم بروغرام غادي نخدم ايبول افيك ان فوكس على اللاتيرال فوكس على اللاتيرال ستادير غادي نتكونسونطرا بلوس باش نخدم اللاتيرال الجناب ديال الكتاف اوكي انا سي ان بروغرام اللي درت بيرسوناليزي على حساب لي بوين فور اي لي بوين فيبل ديالي لي روتار اللي عندي ولا لي روتار اللي ما عنديش اوكي كوم بوست كوم بري ورك اوت غادي ناخذ واحد التخليطه هنايا بون فيها اللي عجب داكور خلطت فيها بزاف د الحوايج اللي غادي يعاونوني كوم اتون شنو فيه هذا بعدا هي هذيك سا سي لو بوست و سا سي البري ورك اوت بيان سور هو هذاك داكور دونك فيه الكالينتين فيه ايدروكسيكات انا حليته خويت فيه غير الغبره اللي فيه د لا كرياتين فيه ان بري ورك اوت اي فيه muscle bomb d'accord donc هادشي كامل غادي نوري لكم في بروشين فيديو كيفاش تصاوبوا بري ورك اوت اللي غادي يعطيكم لينيرجي غادي تضعفوا به و ميم طون يعطيكم البامب ميرسي كي ميرسي بلجي اي اون انترا ترينينغ وسط لونطرينمون 10 غراند اللي بيساع ما نبقاش نصد عليكم راسكم اهم كومبليمون اليمونتير الواحد في لا سيش ولا في لا بريز دو مانس ولا في لا بريز دو مانتيان ولا في لا بريز دو جو سي كوا كياخذ لي بيساع داكور علاش حيت لي بيساع مهمين بزاف لي بيساع قلال بنسبه كبيره بزاف في الماكله دونك باش تتعوضها بمكمل تتعوضها بان كومبليمون اليمونتير غذائي اللي هو غبره اوكي دونك غادي ناخذ 10 غرام لونطرينمون اي ما غنفيلميش لكم لا سيونس باسكو ديجا فيلميت لا سيونس ديال البارح غادي غير نطول لا فيديو بزاف دو زونطرينمون فيديو وحده بزاف عليكم غادي نعطيكم ان سول اونطرينمون اي ندخلوا للدار نشوفوا هادشي سا مارشي يلا بسم الله
واش عرفنا بون سيونس ساليت ديال كيف ديما تنساي بالكارديو ديما في الاول سيونس ديال الميسكولاسيون ديالك ما حد عندك لينيرجي ما حد مازال عندك ستوك ديال الجلوكوجين عامه عطيه في الميسكولاسيون خويا في الميسكولاسيون عاد من بعد عطي راسك الكارديو باش منين غتجيب لينيرجي ديك الساعه فيك ستوك ديال الجلوكوجين ديالك خوا غتجيب لينيرجي من لاكريس من الشحمه دونك فوالا كون بوست ورك اوت كيف ديما عييت ما نقولها لكم غادي ندخل للدار تو سامبلومون ندوش خبار ديال اليوم كريستيانو مشى لا جوفنتوس انا في لاصال وصلني ميساج كريستيانو على جوفنتوس سي دابا كلشي غادي نسى الدومي فينال اللي كاينه في اليوم فرنسا وبلجيكا حتى ما تسوق ليها كلشي دابا مسوق كريستيانو مشى سي ان غون جوور تنحترمو بزاف على داكشي اللي دار ميسي انا بور موا بيرسونيلمون ميسي كيبقى احسن مي تنحترمو على الخدمه اللي دار المهم هادشي سي با لو سوجي ديال اليوم دونك ندخلو للدار بالليل ونشوفو داكشي ديال نايك نوريكم ابوبخي شنو خديت من لا بوتيك ديال نايك خديت لا ديرنيير ميدكون افيك سا بيتي شورت gris et خديت ان تي شورت خديت دي تي شورت خديت لايف ستايل هنا نايك اي انا خديت واحد بور لونطرينمون اي عشان خديت دوطخ تروك سوف كو تانيت بيهم عالقانين حطيتهم يتصبلوا دونك فوالا تندوي بشويه باسكو تعطلت شويه دابا راه بالليل وشي ناس اوكي دونك اش كنت بغيت نقول لكم كيف قلت لكم قبيله جوست افون كاين لو نوفو ماغازان ديال نايك غادي يحل في لا رونتري ديك فان اوت سيتمبر انا غدا طالع الرباط بور لوفيرتور ديال تومي انا سكو جو فيغ غنحط لكم هادشي سور انستغرام بيان سور ابون طوا انستغرام غادي يكون ان جيف واي كاين بزاف لي جيف واي جايين منهم ديال نايك on a essayé d'organiser ça قبيله فوقيت ديال الغدا ملي كنا جالسين نتغداو on a essayé d'organiser ça فكنا في ان تروك اللي نقدروا ندير لكم باش لو ماكسيموم دو بيرسون يستافد منه دونك الا بغيتي تشارك في لي جيف واي ما عليك غير تابونا يوتيوب اي انستغرام باسكو هادشي غادي يكون متعلق بيوتيوب و انستغرام غنخليكم هنا كيف قلت لكم لو نايك ستور بغيتو غنخلي لكم ديال اللي كنت فيه قبيله لو لين امشي لو لين بلوتو لادريس ديال نايك ستور غنخلي لك غير هنا لا سيش انا بيرسونيلمون الا افونس بيان الحمد لله بدينا تنطراسيو لو 4 باك باقي داك الجوج التحتانيين غادي نعطيهم في ساش ونزيد مابقى لي غون شوز البروغرام راكم شفتوه لا دييت لي زونطرينمون كلشي مقيدو غادي نمشيو شويه بشويه دوسمون مي سيغمون انا جو فو دي ا تري بيتو ان شاء الله جي بعدا قبل ما تمشي ابون توا بارطاج الفيديو اللي عجباتك اي ان بتي بوز بلو et d'ici là je vous dis à très bientôt inchallah pour un nouvel épisode.